صباح الخير عليكم. انا جيت. جمعة سعيدة على الجميع. معلش انا في الجنينة وشمس واضاءة مش مظبطة ومفيش اضاءة اصلا، ف قلت اصبح عليكم جمعتكم سعيدة. كان في حد طلب مني اوريه انا زرعه ايه في جنينتي او النباتات اللي انا زرعاها. انا كنت عملت فيديو قبل كده بس تقريبا ما اتشافش او قديم يعني من فترة. يمكن جنينة البيت انا مش مهتمية بيها قوي زي ما مهتمية بجنينة الاستراحة، فانا كنت عايزة اعمل فيديو يجمع الاتنين، يعني يجمع الحاجات اللي انا زرعاها في جنينة البيت والحاجات اللي انا زرعاها في الاستراحة بس هو انا بزرعها كتير في جنينة البيت، مش مهتمية بيها بصراحة زي ما مهتمية بالاستراحة، لان الاستراحة مش كتير بيكون هناك. الولاد مش بيقطعوا الزهور، مش عمال ادور على اضاءة تكون قوية مش لاقية. فكرت اعمل فطار للولاد في الجنينة بس لسه بجهز، وهم طبعا ما بيطلعوش على الكاميرا، ما بيحبوش، مش حابين يظهروا دلوقتي على اليوتيوب. ما بيحبوش اليوتيوب اساسا يعني، بس هم جنبي يعني كلهم. يعني كنت بحضر لهم فطار وقاعدين عشان نفطر. Gesundheit. لسه ما كملتش تحضير الفطار بصراحه، يعني احلى من الاسترخاء وياك تخرب مداين والله بجد. يعني استرخوا يا جماعه، استرخوا كده واقعدوا وتقنيصوا تقنيصوا يعني ايه معرفش بس استرخوا يعني. يوسف بيضربني بالتليفون عشان عملت فطار لولادي، بس ولادي مش رومانسيين. اكتشفت ان ولادي مش رومانسيين، فاقدين حته الرومانسيه دي والحاجات دي. يعني عملت لهم فطار بره عشان ابسطهم واسعدهم يعني في الاجازه، واحسسهم كده انه شايفين فطار. بس طبعا انا دخلت حاجات جوه، انا فشل الموضوع. حاسه ان انا ام فاشله والله بجد. احساسي باني انا ام فاشله احساس مراودني النهارده. كل ده عشان عملت لهم فطار ومش راضيين يفطروا معايا. حاجه اخر اجرام. دي شجره ملهاش اي 30 لازمه غير انها بتلم عليا النحل بجد بجد. يعني صعب عليا طبعا اشيلها، بس هي جاذبه للنحل بطريقه صعبه. يعني لما الزهور دي بتطلع لونها بنفسج وبتلم عليها النحل بطريقه مش طبيعيه. يعني هنا زرع فراوله في كل الاماكن دي، فراوله. ده الشجر العادي اللي هو شجر البكرة. ورد، عندي ورود كتير، عندي كل الالوان تقريبا الورد. دي مش عارفه شجره ايه والله نسيت. هنا نسيت، ده ورد برضو. معلش الجنينه مبهدله. وعندي هنا كمان فراوله، شايفين؟ وبقى زرع فراوله في كل مكان، وشجره عنب اهي طالعه. وده اسمه ايه بتسموه في بلدكم؟ عندكم ايه ده؟ مش عارفه. هو بيطرح كده، بعد شويه هيحمر وهيبقى طعمه جميل. في منه كمان تاني. هنا فراوله كمان، كل مكان فيه فراوله. في منه كمان اهو، بيبقى احمر كده اهو، يطلع بالشكل ده. معرفش دي شجره ايه، تقريبا عنب برضو، انا عارفه بجد مش عارفه. ورد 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 ورد، ورود الورود الجميله. ايه اوريكم ايه تاني؟ دي شجره تفاح، بس طبعا لسه ما صغنن اهو بيطرح. وفي هنا توت بري. كل الاشجار اللي طالعه على السور ده هنا توت بري، مش التوت بتاع مصر، لا دي شجره كريز. دي شجره كريز برضو، شجرتين تقريبا، بس لسه مش طرحه. لا طرحه، لا انا شفتها من كام يوم تقريبا طرحه. لحظه واحده هوريكم مش فاكره والله. انا فاكره ان انا شفتها طرحه كريز،
حتى كنت بقول لمين، بقول لولاد الشجرة طلعت كريز اهو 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 واحدة، وفي نملة تقريبا يعني خلصت عليها. في نمل عندي في الجنينة، عندنا في نمل، حد عنده وفي واحدة هنا اهي. هي اصل في بداية زرع شجر الكريز ده ما بيطرحش كتير، بس انا عندي في الاستراحة شجر كريز، شجر كريز طارح بجد يعني. العنب عندي حاجة مش قادرة اوصف لكم، يعني شايفين طالع للسحاب، يعني شوية وهنتسلق عليه ونطلع للسما يعني. بصراحة يعني أنا عندي السور ده لما جيت هنا كان السور حاجة بسيطة كده، الزرع عندي بيتسلق بطريقة صعبة يعني، متسلق، معجب فيا فبيتسلق على السور بتاعي. بهزر طبعا. شايفين شجرة العنب حتى داخلة متداخلة في كل الأشجار. هنا التوت البري برضو اهو. شجرة العنب بصوا لفة ازاي، أنا حاولت أعمل لها أظبط لها مكان، بتسموها عندكم في مصر تكعيبة. هم اكتر من شجرة صراحة. شجر الورد، شايفين الورد جميل ازاي، اكتر من شجرة صراحة. وهنا شايفين الورد ده على سور الجنينة برضو من بره، يعني لافف متسلق برضو بيطلع، يعني دخل اوضة نور بنتي يعني على شوية ونور هتسيب لهم الأوضة بجد. عندي مثلا شجرة العنب دي تسلقت وبجد دخلت أوضة نور، هو أوضة نور عشان بص على الجنينة والناحية اللي فيها شجرة العنب، فبيدخلوا في شباكها يعني. السنة اللي فاتت طلعنا الشجرة يعني بخناق، كنا بنتخانق في الشجرة عشان تطلع شجرة العنب. والله بجد طلعناها من أوضة نور بخناقة، كانت عايزة تستولى على الأوضة وتعمل هجوم مفاجئ وحاجات ومش عارف ايه. بس شجر طبعا الورد كله شوك زي ما انتم شايفين. ايه تاني اوريلكوا؟ فراولة، في كل مكان هتلاقوا عندي شجر فراولة، يعني ولادي بياكلوا فراولة طول السنة بطريقة اخر اجرام. بس شجر اهو، ده التوت اللي انا حكيت لكم عنه، ده برضو لافف فوق السور حوالين السور بتاعي، يعني مالي السور بصراحة، يعني بيطلع توت كتير قوي جدا برضو. ولادي برضو بياكلوا منه التوت ده، جميل طعمه لذيذ جدا. والعنب عندي الوان برضو، اخضر واحمر، الالوان دي. بس هوريكم ايه تاني. شايفين شجرة العنب لفة ازاي، هوريكم بس واصلة لحد فين. وربنا بتدخل عندي البيت. اهي شايفين الفرع ده نازل من فوق كده، بس يعني بكره الصبح هصور لكم الفرع ده وصل لحد فين. يعني بصوا جنب الباب مباشرة بتاع الجنينة، يعني الفرع ده هينزل من هنا هيدخل الجنينة، حتى بفكر اقطعه مش عارفة والله. شايفين لفة كده اهو، وتطلع على طول على الشباك ده بقى، تتسلق على شباك نور. الورد ده من الجنينة بتاعتي، انا ما بشتريش ورود يعني. بتجيني ورود هدية، يعني بيجيني هدايا من جيراني من جوزي. بس انا يعني عامة زرعة ورود كتير في جنينتي، فمش بحتاج ان انا اشتري ورود في الصيف، في فترة الصيف طبعا. في الشتاء طبعا لازم نشتري، ده شيء طبيعي يعني. بس ايه تاني كنت كنت بنشف ورق الورد عندي ورد بلدي ريحته جميلة جدا، بحب انشفه واحطه في اكياس صغيرة ماشي، وبتحطوه بتعلقوه في الشماعة بتاع الهدوم بتاعتكم. طبعا الاكياس دي اللي هي الشفافة، اللي هي اكياس شفافة كده زي الدانتيل، بتحطوا جواها الورود. الورق الشجر ده بيخلي ريحة الهدوم جميلة، ريحة الدولاب اول ما بتفتح ريحة الدولاب بتلاقيها ريحة جميلة. بس احسن من اللي بتشتريه جاهز. شيء صعب يعني. سكيبور بتاع ابني، فانوس ده ورد طبعا بلاستيك، ده مش حقيقي، حاجات بلاستيك، لان في الشتاء كل حاجه هنا بتبقى جافه، مفيش خضره، مفيش خضار غير اوراق بس، غير الشجر اللي هو شجر الاعياد الميلاد ده، هو ده اللي بيبقى اخضر طول السنه بصراحه. ف عندنا برضو شجره تانية هنا هوريها لكم دلوقتي. دي بتفضل خضرة طول السنة. دي انا كنت هقصها بس بعدين قلت لا، هخليها تكبر لفوق كده، واعملها كأنها دايرة او كأنها زي البال،
زي الكوره كده، حنطه بتطلع، بس انا بصراحه مش قادره اطلع اقصها، يعني لازم اجيب حد يقصها لي او تعملها اي منظر. هي بتتعمل اي منظر، بتقصها بتعملها اي منظر، يعني هي جميله بصراحه، مضلله على المكان هنا يعني. بس الشجره دي اللي انا حكيت لكم عنها اهي، دي جنب القعده بالظبط، قعده التراسه يعني اللي احنا بنقعد فيها. فبتجيب نحله علينا بجد، يعني اول ما بتطلع الزهره بتاعتها، شايفينها يعني اهي، بتبقى لونها لون بنفسجي جميل. انا صعبان عليا اشيلها، بس جاذبه للنحل بطريقه صعبه، يعني ما بتخليناش نعرف نقعد كمان. بس ورد طبعا من جنينه بيتي، دايما انا يعني بجيب ورد من جنينه بيتي، مش بجيب من بره زي ما حكيت لكم. بفضل طول الصيف بيطلع عندي زهور انواع، كل زهره ليها ميعاد بتطلع فيه هنا، فبيطلع عندي الزهور بمواعيد مختلفه وبس. كنت بشرب قهوه، الاعلانات والجرايد. كنت عامله فطار لاولادي بس ما رضوش ياكلوا بره. زي ما قلت لكم كده في الفيديو، ولادي مش بياكلوا في النهار كتير، لانهم بيسهروا بالليل في الاجازات، فبياكلوا بالليل يعني. بس ايه تاني مش عارفه كنت اقول لكم ايه. والله نسيت. اه بسهر هنا انا والولاد بالليل. انا عندي مرجحه، وعندي حاجه كده زي سرير بننام عليه هنا بره، زي سرير بالمشغولات دي، بالراتن ده. بس انا بصراحه كسلانه اطلعهم، حطاهم في الاوضه اللي هي في الجنينه اللي بنخزن فيها الحاجات، وتقريبا اتحط عليهم حاجات كتير، لان اي حاجه بتبوظ، اي جهاز مثلا بيخرب، اي حاجه بنحطها في الاوضه. فمحتاجه حد يطلع لي كل الحاجات عشان اطلع المرجحه، لانها لذيذه جدا في القعده هنا بالليل. والبرضو اللي هو زي السرير كده بننام عليه، بنقعد نسمع فيلم كلنا هنا بره، او نجيب مثلا، او نسهر مع بعض انا والولاد، او نسهر نألف حكايات، نعمل خزعبلات. خزعبلات ازاي يعني؟ نقعد نألف حكايات بتخوف، زي ما بالظبط زي المصريين بالظبط، لما بيقعدوا كده قاعده ويقعدوا يعملوا انواع حاجات بتخوف. شايفين اللمبه دي؟ لمبه بالجاز، والله بجد لمبه بالجاز. كنت لقيتها في مره، كنت بشتري حاجات ولقيتها فعجبتني يعني. بس البتاع اللي هو المادة اللي بتتحط فيها خلصت، وانا معرفتش اجيبها منين. بس الله، ايه تاني؟ خلاص. هوريكم النباتات اللي هي بزرعها في الاستراحة، لان انا بهتم بصراحة بالاستراحة جدا. الاستراحة مساحة الجنينة فيها كبيرة جدا، يعني اكتر من 700 متر 800 متر، داخلة على 800 متر يعني بالمبنى اللي فيها. الاستراحة عندي ما شاء الله يعني كبيرة جدا، فبزرع فيها كتير. لكن جنينة البيت هنا مش يعني مش بالكبر 300 متر حاجة، مش بالكبر اللي هي تزرع فيها حاجات او تعمل فيها حاجات. يعني يا دوبا لعب الولاد، يا دوبا مكفيه لعب الولاد. ايه تاني؟ بس وخلاص. ايه تاني يا ربي؟ بيطلع عندي ايه تاني هنا في الجنينة؟ بيطلع عندي في ايه تاني؟ كنت زارعة نباتات كتير بس انا مش متذكرة دلوقتي. هي لما تطرح يعني، لما تطلع وتطرح هفتكرها يعني، هقول لكم ايه هي. لان النباتات هنا مش بتموت، يعني مش بيجي عليها الصيف، بيجي عليها الشتاء قصدي، والتلج وكل عوامل الرياح، وبتيجي في الصيف، في الربيع بتطلع تاني لوحدها. يعني انا عندي الفراولة دي ثابتة، يعني ثابته، بتنشف وبعد تدبل، وبعدين تيجي عليها الصيف ولا الربيع التاني بقى تتجدد لوحدها وتطلع الفراوله لوحدها. مش يعني مش بزرع تاني ولا حاجه، لا. العنب نفس الوضع طبعا، كل الاشجار هنا بتنشف وتدبل وينزل عليها التلج وكل حاجه، وترجع تاني تتجدد وتطرح تاني كل سنه. بس ده اللي انا كنت عايزه اقوله. الفيديو ده كان مطلوب مني، كان في حد طلبه مني، وانا اظن دلوقتي قلت اللي انتوا عايزينه. الزرع كتير لان الولاد بيقطعوا بسرعه، اي نبات بيقطعوه. يعني انتوا عارفين ولاد صغيرين انا عندي يوسف 3 سنين، ناتالي 5 سنين، دول شويه مش مركزين بيقطعوا، انما الكبار بيحافظوا على الورد طبعا، بيحافظوا على الزرع.
او بيلعبوا كوره، يعني بيلعبوا بالدرون، عارفين الدرون اللي بيطير ده، بيلعبوا بيه. النهارده قطع لي ورق كتير، وقطع ورق شجر، ووقع ورد، وقع حاجات، فمشكله. بس وطبعا المساحه في الاول وفي الاخر هي اللي بتتحكم فيك انت تزرع ايه او ما تزرعش ايه. عملت فطار لولادي النهارده وقاعده وحجيت، بس ما زعلانه متضايقه انه باكل لوحدي، بشرب لوحدي، حاجات زي كده يعني. كنت فاكراهم في الاجازه يطلعوا بقى يفطروا معايا، يتغدوا معايا كده يعني. لا،